مثل ما جاي تشوفون القائد دفع الشرطة على المتظاهرين باتجاه ساحة الاعتصام، باتجاه ساحة الاعتصام. هذه الشرطة هاي قدامكم دفعهم على مود ساحة الاعتصام. هاي قدامكم يردون، هذه كلها احزاب، ثلاث ارباع احزاب جاي تشوفوها قدامكم، مقنعين وما نعرفهم شرطه لو مو شرطه. هو القائد دفعهم على ساحة الاعتصام. القائد يقول، القائد قال مو تلعبون انتم، هذا لعبنا. القائد دفعهم على ساحة الاعتصام مثل ما جاي تشوفون قدامكم، والمتظاهرين منا الشغب ومنا قوات ما نعرفها. جماعتنا كلهم مجنونين، جماعتنا كلهم ملثمه على ساحة الاعتصام. وهاي المتظاهرين حاولوا يرجعوهم بالقوة، حاولوا يرجعونهم بالقوة. القائد اكيد هو اللي سوى الفتنة، والله القائد هو اللي سوى الفتنة.